العجوزة مع مرت وليدها ومع بنتها، مع مرت وليدها. هضره ماشي دوكا، كي يروح وليدي للخدمة ثم نتفاهم. بقاو على خير. خير ان شاء الله. وين راكم رايحين نتوما الزوج؟ رايح نبدل الجو انا وحنان، مسكينه ذاق خاطرها في الدار. قال لك ذاق خاطرها مسكينه. نوضي يا خديجة جيبي الحجاب تاعي نروح نبدل معاهم الجو، حتى انا ذاق خاطري. مرحبا بك يما، والله ما بغيت نخرج وحدي، روحي معانا معليش. نجي معاك وبلا مزيتك، هذا وليدي قبل ما يكون راجلك. اما كيف تخرجي معايا؟ بغيت نخرج غير انا ومرتي. راكي تشوفي يا خديجة اش قلت لك؟ انا كرتي جابت لي الخلا. روحي يا بودينا يا اللي مرتك تحكم فيك، روحي يا اللي مرتك مجرجراتك. قزانه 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 من نهار اللي دخلت بعز حاحرها وبكتايبها، حرمت لي العيشة. ولادي ما راهم يتفاهموا مع بعضياتهم، كل واحد قبض طريق. شنو نقول لك يا بنتي؟ روحي حسبي الله ونعم الوكيل فيك. مع بنتها. كيف راكي يا بنتي؟ من البارح ما شفتكش والله اللي توحشتك. ما جيت نقعد عندك ايامات، راني غضبانه. زبيده روح حطي هذيك الفاليزه في ال chambre، كنت تشوفي شا قال لي شا صرا البارح. يا حوجي شا صرا لكم يا بنتي؟ غير البارح كنتو ملاح. البارح مور اللي رحتي قلت انا ندير طاجين زيتون الدراري يبغوه، هاكي عرفتني انا مع شغالاتي وكاع، والمسلسل كان يلعب هذاك اللي قلت لك الحلقة الاخيرة، ايه كنت نتبع في الحلقة الاخيرة ونسيت ذيك القدرة وشاطت والزيتون فاح وطلق ريحته. دخل هو ما دارش يقول لي تخيلي يما شي يقول، قال لي اوف، انا يقولوا لي اوف انا. شاو يقول لك اوف؟ على حسب البنات الناس لعبه واقيلا بين يديه. وانت يا شا درتي له؟ شا درت له؟ ما درت له والو، كعرفتني بلي انا يا calme في دوس صوالح قبضت ودقدقت وهذا المكان وجيت الرياح عندك. يستاهل، نستعرف بك يا بنتي، هكا نبغيك صنديدك يمك، هكا دايما تكوني انت اللي تحكمي والشور شوارك والراي رايك. شوفي قعدي تستقهواي وما تعمري راسك ما والو، دوك يدخلوا خاوتك ونرسلهم ليه يعاودوا له التربية.